السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد كيكات كيديروا في مول الصغير بكريمات الحامض. المقادير عندنا 2 بيضات، نص كاس سنيده، نص كاس زيت، نص كاس الحليب، وواحد الفاني، وجوج خمارات ولا خماره اللي بغيتو. انا درت غير خماره وحده، كان عندكم نتوما جوج ديروا جوج. وعندي واحد شويه لا سيترونه ديال الحامض، ولا نتوما ديروا عصير الحامض. وعندي الدقيق، نقول لكم الدقيق على حسب الخليط. وعندي قشره الحامض محكوكه. هاد اللي كيك في هاد المول العجيب صغار كيجيو زوينين، وكيجيو بهذيك صلصه الحامض كتجي فيهم واحد المذاق زوين، يعني هما اللي صلحوا لينا في هذا الصهد. دابا البنات ان شاء الله غنبداو في الطريقه ديال التحضير. كنديروا البيضات هما الاولين، نضربوا البنات بالفويه ديال اليد، بالطرب اليدوي. اللي كانتو عندكم طرب كهربائي استعملوه. كما شفتوا دابا غادي نضيف فاني، ونضيف سنيده، ونخلط. ضروري البنات قبصه الملح، ضروري راكم عارفين ما كنديروا في اي حاجه. صافي، وانا غادي نخلط حتى تنسجم ليا السنيده مزيان مع البيض وتبدل اللون ديالو. ضروري البنات في اي كيك ولا اي حاجه نخدموا سنيده مزيان. سنيده هي اللي بتجينا الكيكه طالعه وتجينا مهويه. ضروري من نجاح الكيك هادو من لي زاستيس ان اول حاجه تطرب سنيده والبيض. كما كتشوفوا معنا نخلطوهم مزيان بشويه بشويه تيتساجموا لينا. دابا البنات غادي نضيف نصف كاس ديال الحليب، ونصف كاس ديال الزيت، ونستمروا في التحريك. قشور الحامض معلقه صغيره. اي نكهه بغيتو ديروها. انا حيت معاهم في الحامض، ضروري درت الحامض باش نعطيو داك لو غابيل باننا راه دايرين كيكات بالحامض. وعندي البنات هاد لا سيتروناد راني دايرها عندي بشحال هادي موجداها ومخليها في الكونجيلاتور. درت واحد 2 معالق كما كتشوفوا باش تعطينا واحد المذاق. حركوا البنات. نديروا الخميره ونبداو دابا البنات نضيف الدقيق بشويه بشويه. نضيفوا الكاس الاول، نقول لكم شحال خدم معانا. هو البنات الكاس الاول. نغربلوه، نخلطو ونشوفو شحال يمكن لينا نزيدو نضيفو الدقيق. هانتوما البنات انا مازال كنخلط. دابا البنات غادي نضيف الكاس الثاني ديال الفرن، كاس ما عامرش، كاس الا ربع، باش نشوف شحال يمكن
ياخد لي ديال الفورس. يعني البنات خدا معانا كأس الفورس وكأس الا ربع، يعني هذا هو القياس. صافي البنات، هذه هي القوام ديال هاد الكاب، هاد الكيكات تكونوا على هاد القوام كما كتشوفوا معنا. ناخذوا هاد لي مولي قلت لكم البنات، كان ضروري كندهنوهم بشويه الزبده والفورس ولا الزيت والفورس اللي بغيتو، ضروري دهنوا مزيان البنات. عاد فاش نفرغوا فيهم الخليط كيخرجوا واحد الكميه لا باس بها. كنديروا واحد المقدار البنات، كنعمروهمش، كنديروا نخليهم شويه باش ملي يطلعوا يجونا هما هذوك في القياس هكا كما كتشوفوا، 2 معالق. كنديروا هما البنات بحال هكا فردين، احسن من نديروا وحده كبيره. مثلا دابا كل واحد كياخذ وحده ديالو كياكلها، درنا وحده كبيره كنقطعوا كطيح علينا الكيكه. نقدروا نديروهم هكا في الفطور ديال هاد العيد ان شاء الله، عيد الاضحى، ولا بحال هكا الا كانت عندنا شي عراضه كنديروهم هكا تما مرافقين مثلا المملحات ولا شي حاجه كينفعونا البنات بصراحه الله. دابا البنات غنديتهم نطيبهم في الفرن، ودابا غنحضر معكم الصلصه ديال كريمه الحامه. حتى هي صلصه كتجي زوينه وكتجي بنينه، فيها نص كاس ديال مايزينا. وكندير هاد لا سيترونات، ها هي عندي كندير ناخذ منها. ما حطيتها البنات راه دابت ليا، كانت في الكونجيلاتور مع الحراره. وسنيده شي 2 معالق كبار ديال السنيده. ضيفوا سنيده قلت لكم. كأس كما كتشوفوا، هاد الكأس عندي في هاد القياس ديال الحليب، من كأس كبير. نضيفوا منها 3 سيترونات، واحد 2 معالق. البنات راه حيت كتكون حلوه، من نكثروش الحلاوه بزاف، نديروا 2 معالق 3 على حسب اللي بغينا. حنا الذوق ديالنا اللي كنا بغيناها تجي فيها نسبه الحامض كثيره، نديروا نتحكموا حنا في المقياس. ما كانش عندكم ديروا نص كاس ديال العسل الحامض البنات. حتى الاخر البنات من تكبل لينا الكريمه وتتخالينا، عاد فاش غادي نديروا دانون اي ياغورت عندكم، احسن يكون كريمي ولا يكون طبيعي اللي بغيتو.
ها هما البنات كما كتشوفوا، ها هما لي كيك، ها هما طابو يجيو محمرين واخدين هاد اللوين. هانتوما البنات شوفوا كيجيو كريمه البنات. بعد ما دات لينا في تقالت لينا بقينا كنخلطوها. دابا غادي نزيدو شويه شي 2 معالق هكا ديال الياغورت، ما نديروش كامل. دابا نفرغوا البنات الخليط ديال الكريمه ونخليهم يبردوا. كنقدموا مع عصير ديال الليموس وعصير ديال الحامض، وكنزوقوا باي حاجه عندنا من الفوق. انا عندي شويه فيرميسيل الشوكولا. بالتزيين عندكم الحريه اللي بغيتو ديروا. ها هما البنات كما كتشوفوا درتهم على هذا الشكل. صدقوني البنات راه جاو زوينين وجاو بنان وتيعجبوا الوليدات، وبحال هكا نبدلوا فيهم في هذا الصيف. وشكرا لكم من المشاهده، ونعاود نقول لكم مبروك عواشركم، مبروك العيد مسبقا.